يسعد مساكم أحبتي بكل الخير وفرح وسرور. اليوم إيش حبيت أعمل بهالأجواء الشتوية الباردة؟ اعملوا شوربة عدس، ولا إشي ولا أبسط منها. جبت حوالي فنجان زيت زيتون، حطيته بالطنجرة وحطيت عليه بشرة بصلة وقليتها، قلبتها يعني بحدود دقيقتين ثلاثة، وبعدين حطيت عليها العدس المغسول، مجين من العدس المغسول بس. هاي هي، وهيني قاعدة بقلب فيها، شايفين كيف بقلب فيها شوية حتى يتقلى. وبعدها بدي أحط عليه مي مغلية، لازم مي مغلية أحبتي ينحط عليه، ما ينحط عليه مي باردة، ما بصير المي الباردة، ما بصير. أي إشي بتحطوه سخن على النار هو بحرارة، والمي المغلية بحرارة كمان. واعملوا بجنبه صحن بطاطا مقلية، خبز مقلي ينحط عليه مع ليمون، مع صحن زيتون. وهاي أشياء بسيطة وطيبة ولذيذة، وبالهنا والشفا. هلأ زي هيك اتقلى، بدي أحط عليه المي المغلية وبده على النار حوالي نص ساعة بس، مش أكتر. بدوب دوب وبشهي القلب، ونوعيته تكون كويسة. هاي نوعية العدس شايفينها اللي أنا مستخدميتها. صحة وألف عافية وبالهناء والشفاء إن شاء الله. لا تنسوني من الاشتراك والمتابعة.